شو قلتي؟ إذا ما رجعت على الخان بدي أخرب بيتها لحنة، بدي أحرق قلبها مثل ما حرقت قلبي، بدي أقتلها. اليوم بدك تروح تقتلها. إيه؟ لا جنيتي أنت، مجنونة أنت، مجنونة؟ لا تعلى يا مقوص، اليوم بدك تروح تقتلها. رح أعطيك 100 ذهبي. إيه؟ بس على شرط، بتجيب راسها وبتجي. خلص.